مو حلو كلش بس عنده فلوس. اي، عنده فلوس. ايه طبعا. اهم شيء عيش سعيده. ايه، انا بنيه اصرف. اليوم هسه اللي يقول يمكن هسه راح يقولون ماديه، بس هو مو مادي، لا، احنا حياتنا كلها فلوس هسه حاليا صراحه، اصرف يعني، فاكيد. قد تصرف بالشهر؟ حسب. يعني مثلا طلعتك، اكل، شربك، باليوم، بالشهر تروحين مثلا اربع مطاعم، ما نقول هوايه، ولبسك. انا جماعة التوصيل. ديليفري. ما اي، ماكو اكل بالبيت. ما تسوين، ما طبخين؟ لا. ابد؟ مو طباخه. مو طباخ ابد؟ اكو يتقبل هذا الشيء؟ هذا اللقاء ما تق عليه، خاف واحد ما جاب بيه، بل ما ينعجب بيه. بس اذا قلت عدم امكانيته زينة مثلا وعاليه، ما راح اخليك تطبخين، لكن راح اجيب خدامه. ايه. حسب كلامك. عندي، انا عندي. عندك خدامه. ايه. الامور طيبه، تمام. ايه. شباب، يعني عندك إمكانية تاخذ واحدة تصرف عليها أكل من برا، تقول أنا كل أكل من برا، بس تلقيها مقضيتها على الصوصج ولا الدومي. خرب عرضكم النسوان، بس يتزوجن يتقبن على الرجال، ولا تلقين على البيض والطماطة ولا الدومي وهاي السوالف.